حكاية الليمونة والمنديل اللي جوزي وهو رايح الشغل لازم ياخدهم. ايوه انا استغربت جدا. طب الليمونة هيعمل بيها ايه؟ طب المنديل هيمسح عرقه. الليمونة دي استخدامها مع اي راجل ليه؟ محدش يقولي علشان البرد يقوم يحطها ببقه ولا ايه؟ هيشربها مع الشاي؟ يجوز. لكن انا بعد ما سألته اكتر من مرة ايه حكاية الليمونة دي والمنديل ده ما قالش. بس في ناس جت قالت لي حكايتهم ايه، ولما عرفت كانت الكارثة الكبيرة اللي لا يمكن اكمل بيها معاه حياتي. ايوه الليمونة والمنديل دمروا حياتي. اهلا بيكم معايا في قصة جديدة في قصص وحكايات هدى. قبل ما اقول اي حاجة تعالوا نصلي على النبي كلنا في الكومنتات عليه افضل الصلاة والسلام. صاحبة مشكلتنا النهاردة بتقول مشكلتي مع الليمونة والمنديل ايه هي؟ جوزي كان واخدني على حب، حبينا بعض اول جوازنا وقبل جوازنا كمان، وبعد كده اتجوزنا بعد قصة حب زي ما قلتلكوا طويلة شوية. خلفت منه ولدين وبنت، عشت معاه على الحلوة والمرة لحد ما ربنا أكرمنا وجمعنا قرشين، وبدل ما احنا بنتنطط في الإيجار اشترينا شقة في بلد ما ومنطقة كويسة. قلنا نرحم نفسنا من الإيجار شوية، ضيقت على نفسي قوي. كنت بجيب كل اللي ولادي عايزينه وأنا أسيب نفسي. كنت بحاول ألم القرش على القرش عشان أبني شقة وأجيب شقة. جوزي بعد كل المعاناة اللي أنا عانيتها دي ابتدى يبصلي بصات غريبة ويقول لي اهتمي بنفسك، انت ريحتك وحشة، انت ايه البصل ده، انت ايه شكلك ده، انت ايه انت ايه انت ايه. الله، هو انت ما افتكرتش تعبي وشقاية؟ هو انت ما افتكرتش ان في يوم من الايام لميت عليك وعملت لك بيت؟ هو انت ما افتكرتش ان ربيت لك ولادك التلاتة وطلعتهم للتعليم متفوقين؟ ايه في ايه؟ انت كمان مش مهتم بنفسك. وفعلا ما كانش مهتم بنفسه خالص، ولا بيحلق دقنه ولا اي حاجة، ولا العلاقة بتاعتنا كانت بتيجي صدفة، ولو جت صدفة كانت تبقى كويس. قعدنا 2 و3 سنين ما نقربش من بعض، لازلنا لحد النهاردة ما قربناش من بعض. بعد العيال ما خلفناهم حصل زي ما يكون ضمور في حياتنا. قعدت اقول له انا عملت كل ده علشانك. ساب لي كل حاجة، ساب لي مسؤولية العيال والبيت، وبقيت اطلع وانزل واودي دروس واودي مدارس واجيب اكل واروح سوق وهنا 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 وهنا، لحد ما فجأة حصل شيء غريب قوي. ابتديت اخد بالي ان جوزي بيتغير. الله، هو في ايه؟ القميص يتكوي، الغيار اللي ينزل بيه مرة ما ينزلش بيه تاني. يعني ابتدى يخرج كتير في اليوم، مرة واتنين وتلاتة، وفي كل مرة يغير هدومه وقميص أشيك من التاني، ويحلق دقنه ويصبغ شعره ويصبغ شنبه. هو في ايه؟ هو الراجل ده هيتجوز عليا ولا ايه؟ هو انت ايه حكايتك بالظبط؟ يقول لي ايه عادي. اقول له بس ايه الحلاوة دي، واحاول انكش فيه عشان عايزة حقي كزوجة. يقول لي انضف منك وريحتي احلى منك، انت عايزة الناس تشم ريحتي تلاقي ريحتي وحشة؟ لازم استحمى كل يوم، ولازم اغير كل شوية، ولازم احط بارفان. روحي شوفي نفسك. ده انت ريحتك بصل، انا مش طايقك. بقى دايما يكسر نفسي ودايما قاهرني. ابتديت احس ان انا قليلة قوي، بس برضو هو كمان اتغير. ما بقاش زي الاول الراجل اللي بيجي من الشغل يقعد يتفرج على التلفزيون يقوم، لا حياته كلها بقت في الشارع. شكيت انه متجوز عليا. لكن الغريب ان ابتدى يطلب مني ليمون كتير عندي في الشقه. اقول له الله، انت عايز ليمون ليه؟ يقول لي بحب الليمون، هاتي ليمون. كل ما تروحي السوق تجيبي نص كيلو او كيلو ليمون. استغربت، ابتديت اخد بالي ان الليمون اللي في التلاجة بينقص فعلا. الله، هو في ايه؟ لحد ما ابتديت اخد بالي واشوف انه كل يوم الصبح ياخد ليمونه ومناديل كتير قوي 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 يشدها من علبة المناديل. اقول له طب ما بدل ما تشد المناديل الكتيرة دي ما تجيب لك علبة ايزي باك صغيرة كده. يقول لي لا هي دي، ويشد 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 ويشد. الله، طب الليمونة دي ليه؟ طب تعالى بس اقعد وفهمني الليمونة دي ليه. قال لي عادي، بحطها على الشاي،
بقرشها ببقي، خايف على نفسي من البرد، انتي مالك؟ طب المناديل بنشف بيه عرقي، ها بنف بيه، عايزة ايه؟ استغربت كتير، وقلت لا بقى، كل يوم ليمونة ومناديل كتير بكميات رهيبة. قلت يا بنت صدقي، يمكن فعلا الجو اللي حر برد شتا صيف ده محتاج مناديل. طب الليمونة خايف على نفسه من البرد بياكل، يمكن. لحد ما في يوم من الايام وهو لابس ومتظبط ومنظف نفسه على الاخر، وخد برضو الليمونة وخد المناديل ونزل. كانت ريحته فظيعة، مغرق نفسه برفان، والقميص نضيف، بقول لكم بيغير 3-4 مرات في اليوم، وبينزل 3-4 مرات في اليوم. لحد ما لقيت الباب خبط عليا. كارثة، في ايه؟ مين اللي بيخبط كده؟ لقيت جارة من الجيران، قالت لي شيء صدمني، قالت لي كارثة عن جوزي. قالت لي انت هنا؟ قلت لها ايوه، في ايه؟ قالت لي الحقي جوزك واللي حصل له. قلت لها جوزي انا؟ ماله جوزي؟ قالت لي جوزك الناس ضربوه ونزلوه من الاتوبيس وهو واخد علقة الموت وراح على القسم، الحقي بقى. قلت لها جوزي انا راح على القسم؟ قالت انا كنت راكبه الاتوبيس اللي هو راكب فيه، وفجاه لقيت واحده ست اتدورت كده وترخ يا متحرش اوبا. قلت لها ايه اللي انت بتقوليه ده؟ جوزي انا؟ قالت لها قعدت تضرب فيه وتقول له والله ما سايبه حقي، والله ما هعتقك، وربنا ما هسيبك يا متحرش. يقول لها مش انا دي الليمونه اللي في جيبي، مش انا دي الليمونه اللي في جيبي. سكت كده وقلت لها الليمونه اللي في جيبي؟ هو قعد يقول كده؟ قالت طبعا انتوا فهمتوا جوزي بيعمل ايه، حاطط الليمونه في جيبه وبيتحرش بالستات، والست اللي تكشفه يقول لها دي الليمونه. مش انا. عرفتوا دور الليمونه ايه؟ والمناديل بعد ما بيخلص بينشف بيها. تعبت جدا، اتفضحنا. واحدة من الجيران عرفت وكانت معاه في الأتوبيس وشافت بعينيها وفضحتنا. بعد شوية لقيته داخل عليا، قلت له ينفع الفضايح دي؟ قال لي فضايح ايه؟ قلت له ينفع انك تتجرع على الاسم والست تتهمك بالتحرش وتقولي الليمونة والمناديل قال لي عرفتي منين؟ قلت له جارتنا كانت للأسف راكبة معاك في نفس الأتوبيس، للأسف انت فضحتنا وعرتنا وما عادش ينفع اننا نكمل انا وانت مع بعض. قال لي ارجوكي سيبيني ارجوكي، انا عارف ان انا غلطت، ارجوكي سيبيني. وسبته ودخل. ومرة عدى يوم 2 3 ابتدت الناس تنادي علينا يا بتوع الليمون، يا ابو ليمونة، واخديننا تريقة انا وولادي في الراحة والجاية، وهو حاطط وشه في الارض. انا عايز اخد ولادي واروح على بيت اهلي، قولولي اعمل ايه واتصرف ازاي؟ طبعا هي دي مشكلة النهاردة. بس قبل ما اقول اي حاجة يا جماعة، هو الموضوع صعب وخطير، وحكاية الليمونة والمنديل دي فعلا خطيرة، بس انا بقول ان هو غلطة جامدة جدا انه ما بصش لحلاله. الحلال احلى كتير، وحب يعمل الحرام والمعصية، والحمد لله ان ربنا ما توفهوش على هذا الشيء، وإلا كان دخل جهنم وبئس المصير. بس انا هقولك نصيحة لله وخديها مني، استحمليه. خلاص هو اكيد كده ندم، اكيد كده فعلا حس بالذنب، وانت انبي فيه وقوليله مرة و2 و3 و10 حلالك موجود، انا مش مكفياك اتجوز، انا مش حبيبني ومش مالية عينك اتجوز، لكن ما تمشيش في الحرام وتعرنا وتعر ولادك لسه نبتة بتطلع، ما ينفعش ان يتندى في الشارع ابو ليمونة وقصتك تبقى لازقة في المكان. لقيتيه اهتدى يا بنت الحلال وتراجع عن اللي هو فيه، اصبري واستحملي وخليكي قاعدة، وان شاء الله الامور هتعدي. اما بخصوص المنطقة والبيت اللي انت بتقولي قاعدة فيه واهل المنطقة والست فضحتكوا، تقدري تشوفي بيع للشقة دي وتروحي المكان تاني. ايوه، ما تهدميش حياتك علشان شارع وجيران وناس. في اي مكان هتقدري تبني جيران، وفي اي مكان هتقدري تعيشي، وفي اي مكان هتقدري تتأقلمي، لكن ما تتخليش عن زوجك. هي مرحلة هنقول مرضية، هنقول مرحلة يعني كانت صعبة في حياته وكان محتاج انه يفوق، وربنا عمل فيه الحركة دي علشان يفوق
يتعظ ويعرف ان الله حق بقى، وان ده حرام وغلط، ويعرف قيمتك وقيمة ولاده. وانا بقولك خليكي واقفة جنبه معاه وما تمشيش لو تراجع واعترف بخطأه. هي دي يا جماعة قصة النهاردة، ويا ريت تقولوا في الكومنتات الحل ايه والدنيا ايه عندكم انتوا. ما شاء الله عليكم، ارائكم جميلة، وشكرا ليكم وشكرا لحبايبي متابعين قصص وحكايات هدى. وانتظروني تاني في قصة جديدة في قصص وحكايات هدى.